السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله كلكم بخير ومرتاحين. طبعا شباب، اتمنى تشتركون بهذه القناة، نريد نوصلها 200 مشترك، ما بقى لها شي، 183. شباب، اتمنى الدعم على هذه القناة، القنوات الاخرى ايضا، هاي القناة وهاي القنوات وهاي قناة عندي اخرى هنا ايضا، هسه اطلعها لكم. هاي القناة يا شباب، فأتمنى همين تشتركون بيها، قاعد انزل بيها افلام كرتون، فأتمنى تشتركون بيها. شوفوا الفيديو. شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله كلكم بخير ومرتاح. طبعا شباب، اليوم الحلقة الاولى من سلسلة اسد كرافت. طبعا شباب، انا بديت بالسيرفر هذا وهاي السلسلة قبل 3 ايام، حتى صورت لقطات بدايتي راح تشوفوها بهذا الفيديو. فشباب، لعبت هواي باللعبة، سويت هذا البيت كيف هو، رتبته، لقيته حلو فسويته. طبعا شباب، اريدكم تكتبون بالتعليقات هنا شو اسوي. انا مفكر طبعا هنا اخلي مخزن وهناك آلة تطوير. شباب، هسه نروح هناك. طبعا شباب، انتظروا اسبوع، بس اسبوع، وان شاء الله راح تشوفون فيديوهات اسطورية راح تنزل بالقناة. شوف شباب، هنا نفكر اخلي آلة تطوير، هاي ارتبها واخلي هنا آلة تطوير. طبعا شباب، هنا اكو هم كهف عملاق، شوفوا هم ان شاء الله راح نستغله. يا شباب، اتمنى تكتبوا لي بالتعليقات شنو اسوي. شوف هم هنا نصعد، خل نروح هنا وخل نروح هنا. طبعا شباب، هذا الطير عندي، فاتمنى تكتبوا لي اسم عندي. طبعا هاي الموارد شباب، هسه راح تقولوا لي منين جبتهن. يا شباب، لقيت مكان الواردن، مكان اسطوري، فلوتته كليته، لقيت هذا الدروع، لقيت هذا شوفوا شباب، هاي الدروع، هاي البطرونات، الكتب هاي. فاتمنى تكتبوا لي هاي الكتب شنو هن. شوفوهن، انا ما اعرف الهم. هاي ساتول هذني شباب، فاتمنى تكتبوا لي بالتعليقات شنو هذن. شباب، عدلت على هاي المنطقة كليا، رتبتها خلف الكواليس. شباب، سويت هذا هيجي، رتبته ان شاء الله راح نضيف لمسات اكثر بعد. راح اسوي قعدات هنا وهنا، راح اسوي مخزن، فاتمنى تكتبون انتو. هناك راح نخلي قزاز، هناك طيور وهاي. فشباب، راح نستمتع ان شاء الله بهاي السلسلة. شوفوا شباب، هسه نجي هنا، شوف راح اشوفكم شي مفاجأة. طبعا شباب، هاي السيرفر مودات. شباب، صار شي؟ لا ما صار. هسه تشوفون شي اسطوري، ما صار شي. شنو صار؟ لا يمكن مو هنا. وينها؟ طارت؟ شوف شباب، صرت صغير. شوف شباب، المنظور هذا مال الشخصية طبعا شباب ما قاعد اعرف اطلعه، فاتمنى تكتبوا لي الشرح. تعاي شردتي، تعاي سمكة. شباب، هسه نشوفكم. شباب، نقدر نصير عملاق، انا جربتها خلف الكواليس، نقدر نصير عملاق. ليش ما تصير؟ شنو هاي؟ شنو يا شباب؟ لازم نصير عملاقين. شنو هي؟ يلا خلي اسويها وارجع لكم. طبعا شباب ما يكبر قاعد ليش ما ادري. طبعا شباب راح اخليكم شو اسمه هسه فيديو شوفوا. بالبداية طبعا كبرت الشخصية صرت عملاق، بس بعدين هسه ليش ما ادري لين بكهف ما قاعد اعرف. راح احل هذا الموضوع ان شاء الله بالحلقة الجاية تشوفوني عملاق كبير. فوصلنا نهاية الفيديو، واتمنى يعجبكم. لا تنسون تخلون لايك، اشتراك بالقناة، تفعيل جرس التنبيهات. هاي الحلقة الأولى من سلسلة أسد كرافت. شوفوا الفيديو راح أخليكم إياه هسه لأن ما راح بي ختم، ما راح أختم بيه. مع السلامة، باي باي.